نظامي معكم الصمد. يعني نبداو على التمرين ديال يعني في بارتي ديال لي طابلو ديال لونغاج سي. يلا ان شاء الله تفهموا مزيان هاد لي طابلو هذا. اذا نديرو كريت نيو بروجي، كنمشيو للكونسول، كونسول دابليكاسيون، كنديرو نيكست يعني سي، حنا خدامين بلونغاج سي. نسميوه مثلا يعني رومبليساج، يعني رومبليساج ديال الطابلو. نيكست. اذا فينيش راه تكريا في البيرو. كندوزو المين، في سورس المين كيعطينا بروغرام واجد فيه فونكسيون مين و برينت كيغوتورني زيرو. دابا ميزامي شنو بغينا التمرين كيقول écrire un programme qui lit la dimension n d'un tableau T de type int. دونك غيكون ديمونسيون ماكسيمال هو 50 كومبوزونت. اذا عندنا ماكسيمال ديال لي كومبوزونت ديال هاد لو طابلو هذا هو 50، بينما ان غتكون اونتر ا اي 50. اذا هنا اذا كانت ان اونتر ا 50 غادي نفاليديو هاد لا ديمونسيون. اذا ما كانتش غنقول ليه يعني غندير واحد كونترول دو سيزي، غنقول ليه عاود اونطري يعني ان راه ما خدامش. اذا لا كانت فوق 50 ما نختاروهاش، قل من واحد بيان سور ما تشغلش. من تما نديرو الرومبليساج ديال الطابلو، يعني سا ديبون هاد دابخي هاد ان هذا، ونديرو لافيشاج ديالو. ابخي نشوفو لا سوم ديال هاد لي زيليمون ديال هاد سي زيليمون ديال هاد الطابلو هذا. اذا على بركه الله شنو كنحتاجو باش نديرو واحد تيست ديال اول حاجه غندير انت، يعني عندي ان هو ديمونسيون دو طابلو، عندي طابلو يعني نعطيه سميت تي مثلا، ندير ليه قلنا ماكسيموم هو 50. ابخي غنحتاج يعني الكونتور اللي غندير لي زيتيراسيون اللي غادي كل شاك ايتيراسيون غيكون لانديس، وغيكون يعني كومبوزون ديال ان طابلو ديال هاد لو طابلو هذا. نديرو ان، نديرو اي، من بعد نشوفو شنو غنحتاجو. لا الصوم غنحتاجو بيان سيغ واحد كاركتير الصوم، نعطيوه ايتيكال 0. دابا لا ديمونسيون ان غادي هاد لا ديمونسيون دو طابلو يعني سيزيغ لا فالور دو لا ديمونسيون دو طابلو اللي هي ان. هنايا السكانف كنحتاجو قلنا بورسونتاج دي لانه اونتي. صافي كتقول لي لادغيساج يعني فين غادي يكون لادغيساج ديال ان. دابا هنا الا جينا درنا دو وايل اش غيدير لينا؟ دو وايل. نديرو لا كونترول دو لا سيزي. دو وايل يعني طونكو ان يعني اصغر قطعا من واحد، او ان اكبر ستريكتومون دو 50. اذا هنا كنفينيو بواحد بوان فيرغيل لان كيكون ايرور الا ما درناهاش. دابا شوفوا لا سيزي كي غادي تكون. اذا اون فوا باش نعرفوا راسنا اننا صحاح غنجي ندير واحد برينت، نشوفوا راسنا شو كيعطينا ان ايت ايكال بورسونتاج دي. نجي نقول ليه ان، علاش؟ باش نعرف راسي واش شنو كي افيشي ليا. يلا على بركه الله. اف ها هو عطاني شنو غايقول لي؟ سيزيغ لا فالور دو طابلو دو لا ديمونسيون دو طابلو تي. هنا باغ اكزومبل ندير انا ما بغيتش حيت خصني الطابلو يكون فوق دونك شنو غايقول لي؟ ان تيغال يعني ان تيغال دونك هنا ان اكسبتا ان اصغر من 2. انا بغيتش ندخلها دونك خصني يكون
إلا كان صغر من دو وكبر من 50 شنو خصو يدير؟ خصو يعاود يرجع ويقول ليا سيزيغ لا فالور ديال هاد الطابلو هذا. إذا بويلد أندرلاين دونك سيزيغ لا فالور دو طابلو وندير ليه باغ إكزومبل 1. إذا مزيان ها هو مدخلاش يدير لانتيغفال ديال من مولا فين يعني خصو يعاودني نعاود نعطي ومن 50 الفوق ندير باغ إكزومبل 50 تاعيا غادي يجي غيقول لي عاود. إذا لا درت 33 باغ إكزومبل لي أونتخ 2 و 50 خصو يقول لي باش طابلو على بركة الله. يلا فور واحد البوكل فور يعني إي ديكال سواء ندير ليها ديكلاريها في الأول ولا ديكلاري هنا انتي. المهم إي كيما كنعرفو صغار من إن إي بليس هنا ندوزو لي زاكولاد. هنايا غنجي غنقول لي برينت يعني هادي مبقيناش محتاجينها نديرو ليها كومونتير هنا باش تيستينا بها ان. دابا شنو غنقول لها؟ نقول لها برينت يعني برينت يعني رومبليغ pour la donnée par exemple t2 pourcentage d هذيك t2 a مثلا يكون في t0 نقول لك t2 0 واخا. اذا هنا محتاج مني ندير واحد دو بوان فيرغيل هنا ونقول ليه اذا بورسونتاج لادغيس هنا خصني ندير اي لان خصو يغومبلاسيها تما تي2 0 تي2 1 اكسيتيرا. دابا غنجي غنقول ليه سكانف هنا غادي يدخل. اذا كما كتشوفوا درنا سكانف. دابا هنا شنو مطلوب مني بورسونتاج تي لان هنا تي دو اي دابا نشوف الغومبليساج دو طابلو واش صحيح. اذا بويلد اندرلاين كان شي ايرور يعطيني دابا تري بيان. دونك سيزيغ لا فالور دو ان شنو قلنا نديرو 3 باغ اكزومبل نتيستي بوغ 3 دونك تي دو 0 1 باغ اكزومبل. اذا تي دو ما تيعطيهاش كاين ايرور. نشوفو شنو كاين هنا. رومبليساج دو طابلو قلنا برينت رومبليغ تي دو دي بورسونتاج دي هي اي. اذا تي دو 0 تي 1 اكسيتيرا حتى لا فالور ماكسيمال اللي غتكون هي ان. لي ديمونسيون غي اكسبتيه غيكون اونتر 2 و 50. دونك سكانف بورسونتاج دي نسيتو مكتوبش ليا خصني ندير لادغيساج مكتوباش ليا. يلا ماشي مشكل. المهم هنايا غنجي غندير دابا يا بويلد اندرلاين نشوف لافيشاج ديالي كي دايره. بويلد اندرلاين إذا عطينا لا فالور ديال ديمونسيون دو طابلو 4. حنا نحيدو بروبليم ديال اونتر 1 و 50. 0 مثلا 33 باغ اكزومبل 32 باغ اكزومبل. 4 هنا غيقول لك سي بون يعني هنا غيقول لك بريسي ان ايكال بور كونتيني. دونك الا بغيتو نديرو كونترول دو سيزي يعاود يغومبلي ليا لو طابلو ياك اولا نديرو لافيشاج ديال الطابلو. سي ميو نديرو لافيشاج دو طابلو. دابا ندوزو لافيشاج دو طابلو نجيو مور هاد نديرو لافيشاج دو طابلو يعني برينت في الطابلو دوني. نجي ندير مثلا هاد فور كوبي هاد فور و برينت فين نحتاجها حيت دابا درنا كونترول في بقى لنا نسد لاكولاد سوا هنا نسد لاكواد ولا نحيدها. هنا عندي انستريكسيون سوا نقول ليه تي دو 0 يتيكال باغ اكزومبل بورسونتاج دي اللي هو لا فالور. اذا هنا غنقول ليه اي وهنا نقول ليه تي دو اي. إذا تي دو اي
نشوفو دابا شنو غادي يقول لينا. دونك بويلد اند رين، الا كان شي ايرور يعطيه لينا، مكانش تري بيان. دونك يقول لي عطيني دي مونسو طابلو، نعطيو باغ اكزومبل 3 باش منديروش بزاف، 2 3 اي 4. دابا هنا خصو افيشي لي، دونك تي 0 est égal 2 تي 1 est égal 3 تي 2 est égal 4. اذا هكذا شفنا كيفاش نديرو لا ديمونسيون اونتر 2 et 50، يعني على حساب لا فالور ماكسيمال اللي بغينا حنا، ولا ما كانش نقول له عاود ياك. ملي كيختار ديك لا ديمونسيون كنقول ليه رومبلي لي طابلو، افيشي ليا لي زيليمون ديال الطابلو. دابا اي نو ريست كو نحسبوا لا سوم ديال هاد لي زيليمون ديال الطابلو. تبعوا معايا هنا كيفاش ندير واحد البوكل باش نكالكيلو لا سوم ونافيشيو لا سوم ديال لي زيليمون طابلو، وهكذا نكونوا ساهلين التمرين ديالنا. اذا باش ندير واحد واش غنقول لك، عندنا بزاف ديال الميثود باش تخدم. سوا ندير واحد نرجعوا لديك لافيشاج، السوم ايت ايكال سوم بليس تي دو اي كوم سا، يعني عطانا لا سوم ديال لي زيليمون دو طابلو، بقى لنا غير افيشيوها. حتى لهنا ما بقى لنا الا افيشيو هاد لا سوم ديال هاد لي زيليمون ديال الطابلو. دونك غنقول ليه لا سوم de éléments de composants de somme اللي غتافيش عليا. بقى لي ندير بوان فيرغيل، قبل كلشي ندير واحد اونتي سلاش ان، يعني يعطيها ليا روتشور دولار ان. دونك هادي هي لا سوم. نديرو بقالنا نديرو بويلد اند رين، نحيدو بعدا هاد لا فونيتر هادي اللي كتكون ديجا كاينه مكيخلينيش نافيشي. اذا هنايا بويلد اند رين غادي يقول لي برينت فيها ايرور. اذا ميزامي كيما شفنا يعني برينت فيها بروبليم، خصها غير واحد اف لان مكيعرفش برينت. صافي نديرو دابا ديبوغ ولا بويلد اند رين، نعطيو بويلد اند رين، نعطيو لي زيليمون ديال لا ديمونسيون 5 باغ اكزومبل، نعطيو 2 5 34 5 6 67 2 طابلو دوني، يعني 2 34 و 5 و 67 et 2. بحال لي زيليمون عندي من 0 حتى ل 4 يعني 5 إيليمون هي هادي. إذا لا سوم ديال هادشي هذا هي 2 زائد 34 هي 34 36 و 5 هي 41 و 67 هي 108 و 2 هي 110. إذا هانتوما شفتو لا سوم و لافيشاج لا ديمونسيون و الكونترول دو لا سيزي في هاد التمرين هذا في اللونغاج سي. إلى هنا إن شاء الله نزيدو نتعمقو في هاد الطابلو هذا. أصدقائي سالينا التمرين ديالنا، يعني عرفنا لا سوم ديال الطابلو، ونخليكم وشكرا.